سؤال مهم في أولى إعدادي من الدرس الأول. اكتب العدد على الصورة الأسية، ونفترض مثلا العدد 100. كنت أنا قلت لكم استخدم الآلة الحاسبة مباشرة. في طلاب كتير كتير قالوا لي في بعض الآلات ما فيهاش زرار اللي هو فاكت، ما فيهاش الزرار اللي هو فاكت ده. طيب يعملوا إيه في الحالة دي بقى؟ طيب ساعتها يعملوا إيه؟ هنضطر نستخدم الطريقة العادية جدا، وهي طريقة سهلة مش صعبة خالص. هنكتب العدد 100 كده أهو بكل بساطة. دي زي ما خدناها في ابتدائي، ونعمل كده. هات أي عملية ضرب للمية، أي عملية ضرب. مثلا ولتكن اللي جه في بالي على طول دلوقتي مثلا 5 في 20 مثلا. 5 في 20. طيب 5 في 20 ب100. الخمسة دي عدد أولي خلاص، ما تعملوش حاجة، سيبه زي ما هو. نعمل دايرة كده وسيبه. ال20 كام في كام؟ ال20 أي عملية ليها 4 في 5. طيب نفس الكلام، الخمسة اتكررت تاني أولي، مش هعمل لها حاجة برضو. الأربعة ممكن نفكها، تبقى 2 و2 كده أهي. والاتنين خلاص كده بقت أولي، كده خلاص أنا فكيت 100 بشكل كامل. طيب الخطوة اللي بعد كده هشوف بقى الأعداد اللي هي جوه الدواير دي مكررة كم مرة. يعني الأعداد اللي هي الخمسة والخمسة والاتنين والاتنين مكررة كم مرة، اللي هي آخر أعداد خالص. الاتنين مكررة مرتين، تبقى 2 أس 2. طيب في الخمسة مكتوبة مرتين، تبقى 5 أس 2، وتبقى خلصت المسألة على كده. طيب مثال تاني برضو، مثلا ازاي اكتب العدد على الصورة الأسية بدون آلة حاسبة. مثلا 64، نفس القصة. ال64 فكها لأي رقمين حاصل ضربهم 64. ممكن يجي في بالك على طول مثلا أسهل حاجة 8 في 8. طيب ال8 دي هنفكها على طول، تبقى كام في كام؟ 2 في 4. والتمانية دي برضه هتتفك، تبقى 2 و4. طيب الاتنين دي أولي خلاص نعمل عليه دايرة كده، والاتنين دي برضه أولي نعمل عليه دايرة. الأربعة بقى كام في كام؟ الأربعة 2 في 2، نعمل لهم دوائر كده. طول ما هو بقى أولي اعمل عليه دايرة كده عشان ما نتلخبطش. والأربعة دي خلاص بقت أولي، نعمل عليه دايرة كده برضه. الأربعة لأ، الأربعة مش أولي، هنفكها 2 في 2، تبقى 2 و2 كده اهي، واعملها دوائر كده. آخر خطوة بقى، عد الاتنينات دي كام اتنين. هنا 1 2 3 4 5 6، يبقى الناتج 2 أس 6. يبقى معناها إن ال64 كده أهي بتساوي 2 أس 6، وهكذا.